السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ راكم بخير؟ الصحة مليحة؟ يلاقيكم الخير ان شاء الله يا ربي. هذا اللي نقوله لكم، الله يلاقيكم الى الخير ويفرحكم بوليداتكم وبنياتكم ان شاء الله يا ربي، والله يفرحكم ان شاء الله يا ربي. يا ربي اللي باغي كاش حاجة الله يسهلها لها ان شاء الله يا ربي. يا ربي الله ينجح لكم الوليدات والبنيات ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي يحفظ لكم وليداتكم وبنياتكم ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي توصلوهم للبلاصه الغالية ان شاء الله بيهم وتفرحوا ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي يخليكم ان شاء الله لوليداتكم وبنياتكم ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي اللي مريض الله يشافيه ويعافيه ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي اللي باغي كاش حاجة الله يكملها له ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي اللي باغي سكنه ان شاء الله يا ربي الله يفرج عليه اقرب وقت ان شاء الله يا ربي، قولوا امين. يا ربي الله يكمل لكم اللي راكم متمنينه في حياتكم ان شاء الله يا ربي، قولوا امين يا ربي، امين يا ربي. يفرحكم كاع ان شاء الله يا ربي. واللي باغي خدمة وباغي زواج يا ربي لا عنديش طلبه الله يكمل له ان شاء الله يا ربي اقرب وقت ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي. كي شيره كي شي الله يفرح كاع الوليدات والبنيات ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي، امين. كي راكم دايرين؟ راكم بخير؟ الصحة مليحة؟ كاع راكم غاية؟ نشكركم للتعليقات والكلام الزين هذا اللي نقوله لكم، نشكركم بالبزاف، وربي يحفظكم وربي يخليكم. جاي نوري لكم مشتريات تاع القلاليل ماشي تاع البخاري تاع مساكين. حنا الحمد لله يا ربي بشوية. وسمحوا لي للفيديو يامس اللي صورته عند المراة، قالت لي روحي صوري لك عمل الفيديو، تقولوا المراة دخلت لا سلام لا كلام، والله لا نقطع في النص، نقطع الفيديو لا غالب. وزادوا كثروا الهضرة، بديت نصور وحسبت روحي راني بديته من الاول، هي فاني مسكينه كانت توري هاك في القش وتهدر، اما لا التالي اللي قعد وطلقته بلا ما نشوف. سمحوا لك والله وتسمح لي، هي فاني ماشي بالعاني والله جات، والله انا روح لي وما على باليش. تامي شت تامي طلق الفيديو شته وانا خلعت قلت نص الفيديو وراه. سمحوا لي. هذا راكم عارفين اللي بدا عندي يا سيدي، كتقولوا هذاك عارفين اللي بدا نشروه، الحمد لله يا ربي. هادي انا شريتها، هادي تاع عارفين تاعش نقول ولا تقولوا توما؟ هيا قولوا توما صحيح، علاه نقول انايا؟ توما قولوا لي تاعش هادي، توما قولوا لي، انا ما نقولش القوابس، انا نشري البلاستيك هنايا، مكاش حاجة تاع فخار، البلاستيك هذا بلاستيك تاع الليل تاع هكا. توكا جاي الصيف وندسو هكا عارفه الخضرة، نغسل القوابس انا قابسه ما بقاتليش. هادو شريتهم للكيكوطات باه نغسل، شاف وحده قلحه ولدي ما عرفتش بغا يدير بيها، كانوا ثلاثة في قابسه هنا والله مش عارفه بغا يدير بيها. هيا باسين كاع كملوا لي قوابس، هيا قلت هادو باه نواسي المغارف، تقولوا فاني خلعت المغارف، راكم عارفين المغارف كاع تودروا، هادو فاني غسلوا، راكم عارفين الصيف، ها السلاطه ها الخيار ها هذا تاع الزيت، عندي واحد وزدت واحد فاني، يعني عارف كاع عندكم. وهادي فاني كاش خضرة ولا فاني في شوف نوريها لكم كاش. هادي شريتها للفريجيدير ندير فيها ساعة ندخل نوريكم. هادي شفتوها نوريها لكم منها من برا، راكم تشوفوا فيها. نوخر هذا، هادي قلت لكم تقولوا لي انا نعرفها شهي، هادي كاع يعرفوها، كاين اللي عندهم جريد، انا ما عنديش غراوين ديك اللي جبتها. نقلعوا الصندوق، انا صور والقط يدور والله لا غايق. هادي تاع كيما الحمص، الروز، العدس، ها هي وينه، ها هي شو نوريكم كيش نوريكم. ها هو هذا تاعها زعما نديره هكا ونضرك هنايا، هنا يتفرغ، ايا ونقلع ونعاود ثاني الجهة الاخرى، وراهي الجهة الاخرى زعما شحال كاين، واحدة زوج ثلاثة في بالي فيها، لا ربعه، هاي فيها ستة، تجي ستة تاع الصوالح، نقولوا لوبيا روز عدس، ايا ونفرغ، اي نضرك وفرغ. هي كاينه هذيك تاع اللي دايرة الخزنة تفرغي، كاينه هذه، حنا شريناها المندي معليش، غير بشوية غير بالدرجة، غير منا ونضرك ونفرغ وصايب صحتي يا عمرك. هيا ونزيد هنا فانيك. هنا فاني وندرك راني نقرقب عليكم هنا فاني هاوا يتفرغ والحمد لله. هي منا نحلها نعمرهم نستفهم، نهار اللي ندير فيها نوريكم. دروك راني عارف دروك ما عندي ما ندير فيها، دروك الحمار راه وراهي اللوبيا وراهي العدس وراهي زعما انايا شيناها وصاي قلت نوخرها. ايوا بصحتي يا عمرك، بصحتي يا عمري، بصحتي. حنايا بشوية هكا والحمد لله يا ربي وبصحتك. وبين نعطيكم هذه القناة تدخلوا عندها، انا نبغي نوريكم هكا ال portable باه تشوفوا التصويره وتشوفوا الفيديو تاعها. دارت واحد البيسكويت ما نقول لكمش. البيسكويت ها تحتاجي لا batteur لا mixeur لا اي حاجة، انا حضرتها غير ها هي وش كما تشوفوا. وجاني واحد البيسكويت ما نقول لكمش. ها هي انا كانت عندي هاد الحبة تاع التشينه كانت غير تحية وتموت. واحد البيسكويت شوف نعاود نوريكم. هاي القناة تاعها، ها هي وينق، وها هو الفيديو، ها هو البسكويت اللي دارتها، وها هي القناة تاعها. تشوفوا التصويره شافيها، ها هي وين. ادخلوا عندها قولها نجايب من طرف قناة الحباب. ادخلوا شوفوا هذه البسكويت كي دايرة، وقت تحط وصفات زينين اللي يعطيها الصحة وربي يحفظها وربي يسهل لها والله يوفقها ان شاء الله ويحفظ لها وليداتها وينجحهم لها ان شاء الله وينجح لها بنيتها. هذا اللي نقول لك، الله يوفقك ان شاء الله ويعطيك صحتك ويحفظك ويحفظ وليداتك ان شاء الله، امين يا ربي. بين هضر لها وحده هاجر، لقيتها في الحانوت تاعي بس صورتها وقالت لي هضري عليا. هاجر اللي نقوله لك، اللي نقوله لك، الله يكمل لك متمنياتها في حياتك ان شاء الله، ولا يفرج عليك ان شاء الله يا ربي، ولا يحفظ لك ميمتك ان شاء الله، ولا يحفظ لك بنيتك ان شاء الله، ولا يعطيك صحتك ان شاء الله، ويحل غبينتك ان شاء الله يا ربي، ويكمل لك اللي راكي متمنياتها ان شاء الله. هاجر قولي امين، الله يوفقك ان شاء الله هاجر، والله يسهل لك في كل حاجة ان شاء الله يا ربي. هاجر الله يحفظك ان شاء الله، الله يحفظك ويحفظ لك ميمتك وبنيتك ان شاء الله، ويفرج عليك اقرب وقت ان شاء الله يا ربي. الله يفرج عليك ويحل غبينتك ان شاء الله يا ربي، امين يا ربي. الله يحفظك هاجر، الله يحفظك ويعطيك صحتك ان شاء الله، امين يا ربي، امين. هيا نشكركم وربي يحفظكم، واللي باغي كاش حاجة اللي يكملها لها ان شاء الله يا ربي، واللي بغى كاش حاجة يكتب لي تعليق. قلت لكم اللي باغي كاش حاجة يقول لك، ولي لا حساب النية ربي يكمل لكم، مادامكم زينين نيتكم ربي يوفقكم ويسهل لكم في كلش. انا نقول لكم الله يسهل لكم في كل حاجة ان شاء الله يا ربي. وبصحتي يا عمرك، ها بصحتي يا عمري، ها اللوبيا خرجي من، ها العدس خرج من، ها الروز خرج من، ها الحمص خرج من. بصحتي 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 يا عمرك. العمر قالت الحباب. Oui بصحتي يا عمرك، بصحتي بصحتك. انا هكا ونقول الحمد لله ونقنع باللي كان، الحمد لله يا ربي. الصحة، الصحة، الصحة. واللي باغي كاش حاجة يسال. وسيكم تجي قبل نقطع وحده عجبوها الزلايف، الله يعطيك الصحة. كتبت لك الزلايف تعرفي وين، حتى تسكن هنا معسكر في بالي، حدا الحانوت تاع عباس مول اللحم اللي مقابلين l'Amérique. في ما تطلعي تسيبي الحانوت تاع الزلايف، روحي شي بصحتك ان شاء الله وتحطي فيهم بالصحة ان شاء الله يا ربي. ولا نسيت كاش وحده مانيش عارف، انا نطلب لكم كاع مجموع، ولا نسيت كاش وحده من عاد تسمح لك. واللي بغى كاش حاجة يقول لي ان شاء الله، وربي يوفقه ويسهله ويوفق كاع اللي يدير فيه حاجة يكملها لها ان شاء الله. هيا نشكركم بالقدم بجدد كاع لكم داخلين عندي، مرحبا بكم العين والراس، شكرا. هيا سلامه، ربي يحفظكم، ربي يخليكم، بصحتك بصحتك. هيا سلامه.